السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفو الانستالاسيون كونفيغوراسيون ديال السيرفيس DNS في لينكس ديستريبيسيون SUSE فيرسيون 10. ندخلو للماشين، نحلو التيرمينال بشوية. أول حاجة غادي نشوفو كونفيغوراسيون ديال لا كارت ريزو، واش مكونفيغيا أولا لا. if config th1 هي عندنا 192.168.1.1 اذا راه مكونفيغي. ثاني حاجه غادي نشوفو واش كاين الباكاج بيند اولا لا. كاين جوج ديال لي ميثود، الاولى rpm-qa bind étoile، هذه سهله ما عندناش باكاج زعما دخلناه. كاينه اخرى اللي rpm-qa باي grep bind، هذه كتعطينا معاهم التاليه واللياست اللي محتاجوهمش. المهم كلير باش نانستاليو خصنا يكون عندنا الايزو ديال سوس، وغادي نقلبو على لي باكاج فين كاينين فهمت الطريقه اي سيرفيس سلاش ميديا سلاش 10 اس بي موان نيم بيند اتوال. كعطينا الاخر، كعطينا لي شومان، وراك ندير rpm موان ivh كنكوبيو الشومان باش نكوبيو كونترول شيفت سي باش نكوليو كونترول شيفت في. هنا كيقول لك ايرور فايل ديبونديسون، قالك بلا خاصنا ندخلو في الاول بيند شروط ان في. ها هو بيند شروط ان في هو هذا، نمسحو هادشي بيند تيري اس اش اوتابيلاسيون. ها هو كيفوت صافي هو فات. دابا نقدرو ندخلو هذا هو فات. خصنا نكملو كاع هاد لي باكيج اللي كيعطيونا بيند ديفل بيند دوك سنة بقينا ليبس و اوتي بيند ليبس ديجا انستالي و بيند اوتي. صافي كملنا. الا بغينا نوليو rpm موان ivh موان qa ديزولي موان qa بيند اتوال. ها هما دابا كلشي دخل. نديرو كلير نخرجو هادشي. دابا غادي ندخلو لفيشي كونفيغوراسيون برينسيبال ديال DNS جديد. كاينه في etc named.conf. هاهي هادو كامل كنخليوهم ننزلو لتحت. كنلقاو هادو الفيشي زون اللي كيكونوا باغ ديف. حنا غادي نكوبيو هادي زون كنترول سي نجيو هنا لتحت كنترول في ونبدل. مثلا نسميوها tri 2a.ma نوم دوزون ديالنا in تيب ماستر فايل. كنبدلو هادي كنديرو ماستر سلاش tri 2a.ma.zone ضروري. وباش نكريو زون انفيرس ننسو هادي
كونترول سي كونترول في. نحيدو هادي زون انفيرس، غادي نديرو يعني بالمقلوب. 1.168.192 in other ARPA in type master تاعي. نحيدو هادشي، نديرو ماستر سلاش 192.168.1.0 انجستريو فيرمي هادي. دابا غادي نمشيو نكرياو الفيشي د زون جديد var lib named master، ونعطيوها السمية tri2a.ma.zone. إلا شتو غتلقاوها خاوية. واحد دقيقة واحد، المشكل غادي يخرج. نديرو هاكا، نزيدو اي كوميرسيال صافي. كتجي خاوية، خصنا منين نعمروها؟ نديرو جديد var lib named. هنا غادي نكتبو localhost.zone. غادي نلقاو هادي اللي نكوبيوها كاملة، كونترول سي كودوها هنا كونترول في، وهي غادي نبقاو نموديفيو فيها. اول حاجه عندنا هادي هنا، غادي نمسحو هاد ان دبليو، كنديرو ديما 86,400. هادي ان اس او ا كنخليوها، كنمسحو هاد الاروباس، ندير بلاصتها سميت السيرفر ديالنا. نتاكد من سميت السيرفر، سميتو سيرفر كنزيدو معها سميت الدومين .tri2a.ma، وضروري نزيدو في التالي بوان. وهنايا كنجيو الروت كنزيدو له .tri2a.ma. هنايا معليش نديرو 2018، شي كيكون عنده علاقة بالوقت والتاريخ، يمكن نخليوه كما هو، ما كاين حتى مشكل. هنايا NS هي نيم سيرفر، كنديرو فيها سميت السيرفر DNS اللي هو هاد السيرفر راحنا خدامين فيه، server.tri2a.ma. وهنايا ان ا غادي نجيو هنا في الاول، غادي نكتبو السيرفر ديالنا server.tri2a.ma. ديما هاد البوان متنساوهاش، ان تيب ا. وهنا كنديرو لادريس ريزو ديالو 192.168.1.1. مثلا عندنا دي كليون اخرين، نفترضوا ان عندنا واحد الكليون اللي سميتو PC 01. غادي نكمل PC 01.tri2a.ma. tabulation in a tabulation، ونعاودو نديرو لادريس ريزو ديالو 192.168.1 مفترض عندو .10. بحال هكا كنونجستريو. دابا كملنا من الزون ديريكت، غادي نمشيو نكرييو واحد الزون انفيرسي. سمحولي هنا عندنا مشكل هذا ثقيل. نرجعو لهنا، نمسحو هادشي، نديرو 192.168.1.zone. نعاودو هادي كملنا منها، نعاودو نكوبيو هادي كما هي، كوبي كولي. ما كنبدلو والو من غير هادشي اللي هنا لتحت. هنايا كنبقاو نديرو العكس، دابا غادي نديرو دي بوينت
مثلا في بلاصة هذا عندنا بوان 10 غادي نديرو هنايا 10 وهنايا غادي نديرو سميتو PC 01.tri2a.ma. وهذه هنايا نهزوها كنترول اكس، عندنا واحد نكوليوها هنايا صافي. عندنا نبقى شوية اللور، وهنايا غادي نديرو PTR بوينتر هنايا PTR. واحد الحاجة يقدروا نهار ليكزامان يقولوا لكم ان هاد السيرفر خدام تا سيرفر ويب، كي غادي نديرو لكم نرجعو غادي نديرو www.tri2a.ma.in. هنا مابغيتش نديرو in a انما in cname طابيلاسيون، وغادي نحطو سمية السيرفر كونترول في. هكا كنكونو سالينا من الكونفيغوراسيون ديال لي فيشيات زون. نقدرو نحيدوهم، من موراها خصنا نروديماريو السيرفيس سيرفايس نيمت ريستارت صافي. هي دون باقينا واحد الحاجة هي نكونفيغوريو الفيشي باش يولي كليون DNS. الفيشي هي جديد etc resolve.conf. كنلقاو هنا فيها دومين سيت، يمكن تلقى فيها حوايج اخرين. المهم اهم حاجه ان فيها جوج سطور خصنا نكريوهم. السطر الاول هو سيرش افيك سيرش اسباس تكتبوا السميه تاع الدومين tri2a.ma، وعندنا name server كنديرو لادريس اي بي ديال السيرفر. هادي كتكون حتى في الكليون. سيف، نتاكدو من الفيشي نوم ديال الماشين واش راها حتى هي في الدومين هوست نيم. ها هو مراهش في الدومين سيرفر بوان tri2a.ma. سيف، نحيدو نعاودو نروديماريو السيرفيس سيرفيس نيم نديرو ستارت. دابا غادي نتيستيو ns lookup سيرفر كيفوت سيرفر لادريس ديالو نيم server.tri2a.ma، والادريس هي 192.168.11. نشوف واش غادي بينغي على البيسي واخا مكاينش. ها هو عطانا نيم PC 01 الادريس ديالو. هنا كنكونو كملنا ومع السلامة. شكرا.